السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متتبعينا الكرام، الزبناء الأفاضل. دائما في إطارنا المهني، سعيا منا أن نكون دائما عند حسن ظن الزبناء الكرام ومتتبعينا، دائما تنحاول نقربكم من بعض العقارات المعروضة للبيع، القليل من الكثير الذي نعرضه للبيع كمهنيين بيع وشراء جميع أنواع العقارات بمراكش. بتوفيق من رب العالمين جبنا لكم هذا العقار اللي هو عبارة عن منزل R+2، تيتواجد في المحاميد مراكش، تجزئة معط الله. المساحة ديال هذا المنزل 106 متر مربع، تتكون من 3 ديال الشقق. وبالنسبة للشقة اللي تكتشفوا حاليا جات في الطابق الثاني، وغتكتشفوا كذلك معنا في هذا الفيديو الشقة اللي في الطابق السفلي. وبالنسبة للشقة اللي في الطابق الأول راه نفس هاد الشقة اللي تكتشفوا حاليا، من ناحية الصالة ومن ناحية la finition، من ناحية الكوزينة كذلك نفس الشكل ونفس التشطيب، يعني تشطيب في أعلى مستوى. باقي بعض اللمسات، باقي les robinets ما ركبوش، باقي ال sanitaire في الحمامات. كل شقة تتكون متتبعين من 3 ديال الغرف وصالون وجوج ديال الحمامات، إلا الشقة اللي في الطابق السفلي عندها جوج ديال الغرف وجوج ديال الحمامات وصالون ومطبخ و la cour. كما تتشاهدوا متتبعينا، منزل ما شاء الله كبير وموقع استراتيجي، قريب للمرافق، المدارس، قريب للحمام، قريب لجميع المرافق الضرورية للمسجد. ومرحبا بالجميع. بالنسبة للثمن 1,800,000 درهم متتبعينا، 1,800,000 درهم قابلة للنقاش. اللي بغى يدير la visite ما عليه الا يتواصل معنا في الخاص، اتصل بنا ويحدد موعد للزيارة، ومرحبا. والسلام عليكم ورحمة الله. نخليوكم تكملوا وتكتشفوا هذا المنزل الرائع، وتحياتي لهاد ال propriétaire ديال هاد المنزل، يعني تعودنا دائما ب la finition وبالتشطيب في أعلى مستوى، والجودة كذلك معروف بالجودة ديال البناء. وتحياتي للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.